بسم الله الرحمن الرحيم ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير وان شاء الله تكونوا لاباس. بالله ما تبداوش تكذبوا على جمهوركم وتقولوا لهم باللي نحن قاعدين نخطفوا في الملاعبيه نتاع l'Espérance. بالله ما تبداوش تكذبوا على جمهوركم وتقولوا باللي نحن قاعدين نفكوا في الملاعبيه نتاع l'Espérance وملاعبيه كبار و de qualité وقيمه ثابتة و bla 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 bla. بالله ما تبداوش تكذبوا على جمهوركم وتقولوا لهم باللي هما خويا ملاعبيه باش يعاونونا في l'Afrique وعندهم expérience في l'Afrique كما ياسين مرياح. بالله ما تبداوش تكذبوا على جمهوركم وقت تقولوا له بلي نحن قاعدين نجيبوا في ملاعبيه Espérance اللي عندها قيمة ثابتة واللي عندها expérience كبيرة في l'Afrique كما ياسين مرياح، وقت اللي كنتوا تسبوا فيهم نهار بعد نهار. بالله برسمي متكم الملاعبيه اللي انتم توا قاعدين تحكيوا عليهم باش يجيو لل Espérance، كيما وائل الدربالي ولا كيما حسام متقالي تحكيوا معاه ولا كيما ياسين مرياح ولا كيما غيره. يا دي والله العظيم كانك علي انا نزيد نكمل لك خمسة ولا ستة ملاعبيه اخرين l'Espérance ماهيش ناوي حتى تخرجهم. اذا كنت تحكي لي على هذوما باش يعاونوكم ويعملوا لكم حاجة كبيرة وباش يعاونوكم في l'Afrique العام الجاي وتبداو تحكيوا وتسربيوا في القرة الجمهور نتاعكم، بلا برسمي متكم ما تسرحوش برشا. هي ملا مادامهم ماهمش قاعدين يفكوا في الملاعبيه نتاع l'Espérance ويعملوا كيما نقولوا نحن هكا في ساق مقدم على ساق l'Espérance في الانتدابات ويفكوا لها في ملاعبيتها ويربحوا فيهم باقل فلوس، مالا شنو هي الحكاية؟ تعرف شنو هي الحكاية؟ ما عندهمش فلوس، هذيك هي الحكاية، ولا ما عندهم فلوس قاعدين خويا توكم هكا عاملينها قاوق وصوره، وياسين مريح ينجم ينجح وينجم يعمل وينجم يقد و expérience كبيرة في l'Afrique ويعاوننا في دار ابطال افريقيا. يدي يحكيو بطريقة يستغفر الله العظيم يا ربي. وقت اللي سمعوا بالله مش مترشح لدار ابطال افريقيا c'est bon خويا، حط رواحهم في ال finale وحط رواحهم هزوهره. تيوما يستغفر الله العظيم يا ربي يقفوا قدام فريق موريتانيا، فريق موريتاني ولا حتى ليبي ما يسالش خويا، على خاطر ليبيا تونس هم لاصقين بعضهم وهما اي فريق بطبيعتهم مختلف عن تونس، خواطرهم تدور وما عادش ينجم يعملوا حتى شيء. و bien sûr هكا التاريخ قاعد يثبت الشيء هذا. المهم مش عليهم انا في الكل، يحطوا لهم فريق موريتاني ولا حتى ليبي. يستغفر الله العظيم يا ربي، احسب اللي حكيوه الكل طاح في الماء. هما ساعة كان يخرجوا من دار التمهيدي عندي انا اقسم بالله عملوا حاجة كبيرة كيفهم كيف المستير وكيف صفاقس ولا كيف حتى l'Étoile وقت اللي تجي العوامه هما في دار افريقيا وتوصل خويا comme quoi هكا باش تعمل حاجة في دار افريقيا وتبدا تحكي وعطية ما عندها. بعد في الاخر بالكل كي توصل دار التمهيدي فاني اقسم بالله تعمل حاجة كبيرة. دي هما هكا ولا هكا، تي انا ناكد لكم 100% تي 2000% بخلاف l'Espérance والله العظيم اي فريق يوصل دور المجموعات العوام الاخرانيين الكل ولا باش يوصل العام الجاي، والله العظيم البطولة انساها، مش باش يمسها ومش باش يحارب عليها، على خاطر ال rythme اللي كانوا الناس الكل اخويا عافسين بيه l'Espérance. وقت اللي كانت Espérance خويا في كل كلافه في كل سامحوني في كل كلافه ايام تلعب ماتش وبين الماتش والماتش عندها دار ابطال افريقيا، بخلاف البطولة بخلاف الماتشوات المأجلين المحطوطين في رونفال ما في ساعة. هافوكم يا بابا الغالي شكون باش يقدهم؟ باش تنجمهم ال Club، باش تنجمهم صفاقس، باش تنجمهم l'Étoile. مانيش قاعد نكبر باسم جمعيتي، mais قاعد نحكي في الواقع، على خاطر بالحق اذا كان باش تذوقوا الشيء اللي نحن قاعدين نتعداو بيه، يا وجهي لو كنتوا تخرجوا منها سلامات، تي انتوما خرجتوا منها سلامات وعملتوا نوعا ما هكا parcours باهي في l'Afrique، جيتوا قدام مازامبي ومن غير ما نحكيو عاد على بقية التفاصيل خاطر باش نقعدوا نحكيو برشا. المهم عليا من هذا الكل بركة هكا message حبيت نوصله لا اكثر ولا اقل. بلا اذا كان قاعدين هكا تكذبوا على جمهوركم راكم مانيش عارف معناها ميسالش، احترموا العقول البسيطة اللي مازلت قاعدة تتبع في الفيسبوك وقاعدة مكتشفه الكذب نتاعكم ومكتشفه اللي انتم قاعدين تكذبوا على العباد على اساس باللي انتم خويا قاعدين تفكوا في ملاعبيه l'Espérance وهما ملاعبيه l'Espérance افوكم منتهين الصلاحية. انا قلت لك اقسم بالله لو كان جا الامر بيدي راني نكمل لك على الاقل 4 ولا 5 ملاعبيه. انا هذا راه ما يقلقنيش، راه والله العظيم لا يقلقني. لو كان يستغفر الله العظيم يا ربي تقول لي حتى كسير ابو علي يمشي حتى ال Club Africain، انا ما يقلقنيش والله لا يقلقني. خاطر تعرف شنو نعرف؟ انا نعرف خويا وقت اللي فريق لازم تصير له هيكله وروح جديدة، انا ما يهمنيش في حتى ملاعب باش يخرج، يبداش ملاعب de qualité. خويا ياسين مرياح، ياسين مرياح ينجم انه كي يقعد عام اخر في الترجي الرياضي التونسي نوعا ما ينجم يقدم الاضافة، mais في الروح الجديدة اللي لازم تخلقها l'Espérance ياسين مرياح ما عندوش بلاصة، وذاك هو اللي خمم فيه شكل الواعر وذاك هو الطريق الصحيح. mais اذا كان احنا باش نحكيو على الاسامي اللي لازمها تقعد في l'Espérance راه ما نجموش هكاك نقدموا، ما نجموش نغزر قدام، معناها هكا ولا هكا الخطوة هذه راك باش تعملها. والملاعبيه كبار اللي نوعا ما تنجم تخسرهم وينجموا يمشيوا للجمعيات قريبه لك جارتك كما نقولوا نحن، راهو حاجة عادية de plus حاجة لازمك تقبلها لخاطر لازمك تجيب حاجة ما خير. المهم comme quoi هما خذاوها استراتيجية نتاع او جاب لك اسامة السيلي ونجح وجاب لك اسامة بوقره ونجح، خلينا نجيب انا زاد وائل الدربالي ولا حسام تقا ولا ياسين مريح وتشوف زاد النجاح اللي ننجحوا به كيف كيف. معناها من الاخر وعلى الاخر. يسخايلوا استراتيجية نتاع الانتدابات هكاك. حتى من المستشار نتاعهم بطبيعته هو فاتق الناتقرة، خاطر هو اللي عندهم الفلوس كان يسكر عليهم السبالة الروح نتاعهم ما تطلع. تي هو درس العرفاوي بيدو كال gardien اللي حكاو عليه ودرا شنيا ودرا شنيا ودرا شنيا ودرا شنيا، بعد في الاخر بكل فسخ ال contrat نتاعو خاطر ما خلصوهوش. تي روح الزبدة، روح الزبدة. اذا كان خويا باش تحكي لي على استراتيجية باش تعملها على اختيارات الملاعبيه نتاع l'Espérance، تي انا نزيد لك 5 ولا 6 من عندي، ونبدا لك بحمزة الجلاصي وانت ماشي كانك عليهم ما يقلقنيش، ونعطيهم لك حتى بلاش شيخ بيهم روحك. المهم انا جمعيتي نعرفها اللي تستحق راهو باش يقعد، نحكي الملاعبي، استغفر الله، جمعيتي الملاعبي اللي باش يستحق راهو باش يقعد، واللي مش باش يستحق راهو باش يمشي على روحه، ما يهمنيش فانا طريق باش يمشي. وكانكم عليكم انتوما راهو فيقوا شوي، اذا كنت تسخالوا رواحكم قاعدين تفكوا لنا في حاجة ولا تقدروا علينا ولا تنجمونا، كان في السوق ولا كان في غيره.